أسماء الله الحسنى وصفاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. فهذه الحلقة 27 بعد 400 في موضوع الله جل جلاله، والتي ستكون استكمالا للماضيات، والتي هي بعنوان الإيمان بالله تعالى، بين قوسين توحيد الأسماء والصفات. المقصود بتوحيد الأسماء والصفات هو الاعتقاد الجازم لكمال الله المطلق ونعوت جلاله، وذلك بإثبات ما أثبته الله لنفسه وما أثبته له رسوله صلى الله عليه وسلم من أسمائه الحسنى وصفاته العليا، وما تدل عليه ألفاظها من المعاني، من غير تحريف ولا تعطيل، ومن غير تكييف ولا تمثيل. قال الله سبحانه: ليس كمثله شيء وهو السميع البصير، الشورى. فيدعى ويتوصل إليه بها. قال تعالى: ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها، الأعراف. وقال: قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيا ما تدعوا فله الأسماء الحسنى، الإسراء. ومعنى توحيد الأسماء والصفات أن الله سبحانه وتعالى متصف بصفات الكمال ومنزه عن جميع صفات النقص، وأنه متفرد عن جميع الكائنات، وذلك بإثبات ما أثبته لنفسه أو ما أثبته له رسوله صلى الله عليه وسلم من الأسماء والصفات الواردة في الكتاب والسنة، وإمرارها كما جاءت. والواضح من هذا الذي ذكرنا أن توحيد الأسماء والصفات يقوم على ثلاثة أسس. الأساس الأول تنزيه الله جل وعلا عن مشابهة الخلق وعن أي نقص. الأساس الثاني الإيمان بالأسماء والصفات الثابتة في الكتاب والسنة دون تجاوزها بالنقص منها أو الزيادة عليها أو تحريفها أو تعطيلها. الأساس الثالث قطع الطمع عن إدراك كيفية هذه الصفات. فأما الأساس الأول فهو تنزيه الله عز وجل عن أن يشبه شيء من صفاته شيئا من صفات الخلق، عن أن يشبه شيء من صفاته شيئا من صفات الخلق. وهذا الأصل يدل عليه قوله تعالى: ليس كمثله شيء، الشورى. وقوله: ولم يكن له كفوا أحد، الإخلاص. يقول الإمام القرطبي رحمه الله تعالى عند تفسير قوله تعالى: ليس كمثله شيء، والذي يعتقد في هذا الباب بأن الله جل اسمه في عظمته وكبريائه وملكوته وحسن أسمائه وعلي صفاته لا يشبه شيئا من مخلوقاته ولا يشبه به، وما أطلقه الشرع على الخالق والمخلوق فلا تشابه بينهما في المعنى الحقيقي، إذ صفات القديم جل وعز بخلاف صفات المخلوق. وقال الواسطي عليه رحمة الله: ليس كذاته ذات، ولا كاسمه اسم، ولا كفعله فعل، ولا كصفته صفة، إلا من جهة موافقة اللفظ. وجلت الذات القديمة أن يكون لها صفة حديثة، وكما استحال أن يكون للذات المحدثة صفة قديمة. وهذا كله مذهب أهل الحق والسنة والجماعة. هذا القرطبي. ويقول أحد العلماء في تفسير الآية التي ذكرنا: والفطرة والفطرة تؤمن بهذا بداهة، فخالق الأشياء لا يتماثله هذه الأشياء التي هي من خلقه. وأما الأساس الثاني فيقتضي وجوب الاقتصار فيما يثبت لله تعالى من الأسماء والصفات على ما ورد منها في القرآن الكريم أو في السنة الثابتة، فهي تتلقى عن طريق السمع لا بالآراء، فلا يوصف الله إلا بما وصف به نفسه أو وصفه به رسوله صلى الله عليه وسلم، ولا يسمى إلا بما سمى به نفسه أو سماه به رسوله صلى الله عليه وسلم، لأن الله عز وجل أعلم بنفسه وصفاته وأسمائه. قال تعالى: قل أأنتم أعلم أم الله. البقرة. إلى هنا، ونكمل في اللقاء التالي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.